السلام عليكم حبيباتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة. هاني جيتكم ناديه ولات بعد الغياب والحمد لله. ان شاء الله تكونوا غاية ولاباس وصحتكم بخير واهلكم بخير. Bon، اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم بعض المشتريات اللي طلعتهم معايا، ريحه البلاد كيما نقولوا، ريحه البلاد. Donc ماشي حاجة كبيرة parce que ما j'étais pas intéressée بزاف الامور هكاك، sauf الصوالح qui concernent les gâteaux et tout. Donc قبل ما نبدا، صلى وسلم على حبيبنا المصطفى عليه الف صلاة وسلام. كي راكم وكي راكم؟ توحشتكم. Donc انا من البلاد نطلع franchement الحاجة اللي تكون خاصتني، كيما نقولوا اللي نعرف بلي ما نلقاهاش هنايا، وخطرات نشكلها، خطرات كاينه هنا ونروح انا نشريها. Oui، كيما هكا كي تروحي البلاد ça dépend يبان لك. Bon، طلعت هنا عشيرات اللي bon غادي تقولوا يا جابت الحلوى وهي في بلاد الحلوى. Les immigrés فهموني، فايده والحاصل خاص اي حاجة من ريحه البلاد توحشيها غادي تطلعيها معاك. Alors طلعت معايا كابريس، كيما راكم تشوفوا الكابريس. كابريس يحسرا كانت تجي حبه كبيرة، دروك قسموها على زوج، mais bon كابريس وقاعد الذوق تاعها كابريس. طلعت معايا قابصه وحده تاع بيمو برك، خاطش كي كنت في البلاد كاع الوقت اللي كنت في البلاد ما كليتش بيمو. نسيتها ماشي في هذاك la famille tout كاع، نسيت الحاجة سموها بيمو. حتى رحت لل supérette شتها، يا قلت لهم بيمو، وكنت صاي غادي نطلع، ايا جبتها وحده بيمو طلعتها معاه. هذه شريت هذه الشيره شابه، هذه ثاني بزاف وخصها الحالات هذه اللي ديت منها. Donc راهي محلولة، هذه جاية حلقومه كيما هكاك individuelle، كيما هكاك سموها سوراي، ما على باليش تاع الترك هذه normalement، ما على باليش هي مش شوكولا، كاتبين chocolat candy. هذه هي حلقومه كيما هكاك جاية individuelle شابه بزاف. هذه même امي ترسلها لي de temps en temps، ملي شي واحد طالع زعما bagagiste ولا ترسل لي صوالح، دائما ترسلها لي لولادي. Bon، شريت هادو ما نعرفهاش انا ماكسون. Donc شريت هادو لولادي، ما على باليش ما حليتهم ما والو، ما جاتش الفرصة. Bon، هادو كراميل زوج هما يبغوا كراميل، وهادي dark chocolat noir. قرعوا تشوفوا راهي تلفت لي واحد الحية يا ولدي، جبتها وما عرفتش وين حطيتها. Dans tous les cas je continue ومن بعد نقول لكم. شريت الشاي هذا الرقيم، qualité شابه، جاي كريكبه كيما نقولوا، مكور ماشي تاع الشعرة، كريكبه. عجبني هذا ونعتوه لي وصوني عليه. Bon، شريته bien sûr. شريت ما كاش وحده تهود للبلاد vacances وما تطلعش معاها les écussons، هادي زعما ما كاش، هادي كاع ما تصراش. شريت une poche هكا، une poche à douille، هادي déjà فيها ال prix 40000. هادي je sais pas، ما لقيتش من اللي كنت نخدم بها وتخسرت لي تاع السيليكون، هذيك professionnelle شدت لي 4 سنين ولا بعد طردقت، ça y est elle m'a lâchée. Donc ما لقيتش كيفها، قالوا لي ماشي يخدموهم. شريت هاد البيض الحجله كيما يقولوا له الشوكولا هادي باش ندير des gâteaux. هادو الصوالح كيما نقولوا غادي نشاركهم معكم. شريت ال vermicelle، ال vermicelle تاع البلاد، سبحان الله ال vermicelle تاع البلاد حلوة. هنا الحمد لله، لهنا كي نشري ال vermicelle ماشي حلوة، كي ديريها في فمك وتقولها تاكلي في الطباشير، sais pas كلشي ولا صوالح البلاد حلوين، ما على باليش. شريت هكا coloré وشريت هكاك شوكولا، نبغي من داك نديرهم طورنو ولا حاجة. شريت هاد les pierres هكا chocolat noir، عجبوني، نقرعوا تشوفوا ماشي يبانو غاية في ال sachet. زعما حاجة اللي غبنتني c'est que جاني bagage بزاف، mais parce que هودت قش المشطه، على اساس انا d'habitude نهود كل عام نهود افريل. هذا خطره كي هودت افريل لقاني الصهد، مهوده لولادي قش المشتا وليا قش المشتا. انصدمت، عشيت نشري في قش الصيف. Bon voilà، هادو هكا les pierres هكا، هادي chocolat noir ريحتها شابه de bonne qualité. Voilà، هكا تبان غاية. Donc طلعتها نخدم les tartes ولا هكا كاطو، تنشوفهم في وصفات ان شاء الله. طلعت هاد الليمونات، حنا هاد الامور ما تلقوهمش كيما نقولوا، هاد الشوكولا هكاك كيما هادو ما نلقوهمش هنا في فرنسا، ما نلقوهمش هاد الليمونات، حتى داروهم الناس وكملوا كاع. ما تحسيش نختار لكم شي حاجة، non sait jamais. ديت غير deux boîtes. جبت معايا ال doré هذا. La. la poudre d'or، جبت هكاك زوج la poudre d'or، ما بغيتش نكثر. انا كي نحتاج ولا دارنا يغسلوا لي مع un bagagiste. Donc شريت، قالوا تشوفوا، شريت une nappe. رحت بازار ابو امير في السينيا، كاين بازار ابو امير، كاين واحد اخر حدا، هما deux bazars حدا بعضهم بعض. Donc شريت عندها هادو هكاك رخاص حاطهم، عجبتني هاد la nappe malgré ما عنديش la couleur هكاكا، عندي الكوزينة في هاد la couleur، mais قلت معليش نديرها في الصالون دايرتها في ال rose، je sais pas، خاطر تعجبك حاجة وتشريها. شريت تاني الصالون كيما هكاك مخاد باش نديرهم des jetés هكا تاع la décoration، دايرة وحدين، بصح عجبوني هادو. هنا ça coûte cher، ça coûte 4 5 euros la pièce كيما هكاك خاويه. Donc لقيتهم 15 mille في مدينة جديده، شريت 15 mille زوج حبات 30 mille. انا ديت ثلاثة تواله، كنت باغية اربعه، التواله كملوا، هادو هما راهم طاروا لي، زعما ماشي حتى لتما، mais bon عجبني غير décoration هادو باه نديرهم و ça y est. Donc شريت شيره تاني من بازار ابو امير، لقيت ثاني صوالح شابين intéressants. شريت هاد les paniers، petits paniers à pain هكاك، عجبوني شابين، جايين هكاك طوال ovale. ديت deux، ديت زوج، كاين واحد carré راه هارب لي، والله ماني عارفه حتى هو راه، دوك بعد نشوفها لكم. شي رقيم toujours، هذا صح وصلني cadeau من شريت بزاف على السيد، عطاني هذا وعطاني حاجة واحدة اخرى. Bon، ça reste du thé. شريت هادو هكا en carton، عجبوني تاني، كش ما تمدي فيهم هكا ولا شابين، on dirait en aluminium ولا هما لا en carton، شابين راهم معجبين بهم هادو. هادو شريتهم مع الصوالح تاع الكاطو كيما نقولوا، في ال magasin وين يبيع هاد الصوالح كاع تاع ال gâteau. Bon، تاني toujours في البازار تاع السينيا عجبوني هادو تاني، لقيتهم، ما على باليش، مش عاقلة شحال le prix، n'ai pas noté، باش ترفدي كاطو كاع عجبوني. J'espère bon هما يبغوا التحفيظ، mais bon باه ما يتصدولكش، éviter الماء وكاع. عجبوني هادو، ديت وحده برك، ديت غير وحده، ما بغيتش نكبر كرشي، وحده واش غادي ندير بهم انا. ديت عليه تاني هادو، هادو كاينين هنا يحطوهم في اكسيون كاع، بصح يحطوا كبار بزاف وثقال. انا بغيت هادو غير باش تحطي فيهم une entrée ولا حاجة هكا. ديت deux باه نحط فيهم زوج كيما نقولوا للزوج. هادي تاني ديتها من عندهم بازار ابو امير تاع السينيا، ديت هادي عجبتني تاني، style شباب بزاف، voilà جاية مربعه، عجبتني شابه. هادي 70,000، يبيع فيهم 70,000 زعما. Bon، toujours في اطار هاد الصوالح وكاع، bon تاع الحلو، ايه ديت من عندها هديره كيما هاك، عجبتني هادي، نقول ما نشريش، راه مكتوب فيها déjà le prix 1500 دينار، 150,000. عجبتني بزاف، قلت هكا من فيلمي وكاع حاجة قليله من نديرها ولا petite sauce ولا، وراه فيها راهي معمره. Donc الشيرات اللي intéressées اللي يسكنوا في وهران وما جاورها، انا صوالح الكاطو ودارنا يشروهم من كاستور، كاين واحد في الطريق من تما تاع les serruriers وكاع، وعليها ودوري Grande Terre، عليها ودوري les grossistes تاع Grande Terre. Donc هو un grossiste كيما هكا يبيع un bon prix كيما نقولوا، تلقي عنده كلشي، تلقي tout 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 tout، كلشي تلقيه. شريت هادو تاع الدونتيل كسم اوراق النسيم ولا ما على باليش، هادو كاع داروا بهم الكاطو كاع هاد الخطرة، انا راني retard. Voilà هادو شريت هاد les fleurs ثاني، كاع الناس دارت بهم، انا راني retard. Bon، si jamais قلت لكم نجيب لكم حاجة جديده. شريت le nacré هكا ملون ابيض، ملون ابيض. شريت nacré blanc. انا هاد الامور اللي bon nacré blanc هذا شحال فيه، شحال فيه تبرياتي، يدير 25,000 في قزه. المهم فيه شوية. شريت هذا ملون ابيض للشوكولا، كنت هابله على الملونات تاع الشوكولا حتى جبته. كاين هذا، وشريت واحد اخر احمر فريجيدير صح. شريت هادو تاع الدونتيل اللي نديرهم في les caissettes، عجبتني هذه تاني موديل جديد كيما نقولوا كتليجاجي. وشريت هكا وشريت هكاك. OK غادي نخليهم في الضراب من كثرش على روحي الدرادخ. Donc انا صوالح الكاطو هما اللي beaucoup plus يهموني من البلاد. À part ça حتى حاجة واحدة اخرى ما نحوس زعما نشريها ولا. OK، شريت عليه toujours، شريت عليه كيما هكا في les poches en plastique. نبغي sachet خطره وحده. شفتوني déjà، اللي متبعين قناتي شفتوني déjà نخدم بهم بالبزاف. ديت عليه هاد les sachets تاع les bonbons، تاع اللي فيهم les dragées، les bonbons. شريت هكاك وحده في ال doré وحده في ال jaune هكاك، زعما ال doré وحده في ال rose، باه ندير les anniversaires تاع بناتي ان شاء الله. Les emporte-pièces شريت غير هذا ovale، قلت كاش ما ندير حلوة تاع confiture ولا. ديت عليه هادو 12 ولا 15 mille، شحال 12، والله ماني عاقله، ما ديروش عليا، والله ما عقلت شحال الحبة. هادو كيما هكا تاع ال moule العجيب، نبغي ندير فيهم بسبوسه هكا، نبغي ندير فيهم des cakes ولا وتعمريهم ب la crème. تنشوفوهم هادو تاني في وصفات تاني ان شاء الله. Donc شريت 10، واه شريت 10، شريت 10 كيما هكا خفافه الومنيوم شي حاجه. شريت عليه هادو تاني، كنت نحوس عليهم حتى بغيت نكومونديهم من امازون ولقيتهم عنده. واحدة الفرحة واحدة الشعور. هاد les douilles كي من هكاك هادو نبغي نخدم بهم les tartes. Donc كي لقيتهم هادو les douilles boules فرحت بزاف، زعما هادو فرحت بهم اكثر من الاخرين، اكثر الصوالح الاخرين. Donc ديتهم عليه كاع تاني هادو 12 mille ولا 15 mille la pièce. لقيت تاني اللي مداري نشريها هنا هي la poudre تاع poudre de fleur d'oranger، مسحوق زهره البرتقال. شيرات كنا خدمنا به شحال من وصفه، وفي البلاد رخيص. هنا غادي غير نعطيكم مقارنه، في البلاد il coûte 13 mille، ياك يدير 13 mille في البلاد، 130 دينار، هنا يدير 3 اورو. شفتوا شحال la différence؟ 3 اورو في 60 mille ولا plus. شفتوا la différence؟ من يجيبوا سلعه البلاد يعطونا الركابي. Voilà، انا j'ai fait le plein، ديت ثلاثة كيما هاك مسحوق زهره البرتقال، نخدم به حتى في المحلبي وكاع. ديت اللي ما نستغنوش عليهم les pâtes arômes، ديت تاع الشربات تاع noix de coco عجبني، تاع noix de coco عجبني. شوفوا راهم يديروه كيما الحليب ابيض عاقد. Avant كنا كي نشروه غير الماء هكاك، غير ال goût noix de coco. Donc هذه السالت كاع ديت كيما هكاك. راهم هنايا تاع كراميل، كاين تاع Ferrero Rocher، كاين تاع Snickers. راه عندهم العجب franchement، مانيش عارفه اش غادي يجبدوا لنا تاني extrait، زعما extrait تاع اللحم وغادي يزيدوه بزاف. شريت عطر اللوز المر، تاع اللوز المر، باه نبغي ندير هكاك مقرود ولا نلقاه. Le sucre diamant، اللي يدير la brillance، من ديري une fleur ولا ديري حاجة يعطي هذيك la brillance وتقعد malgré ينشف يقعد، sucre diamant. هذا fraise غير زدته هكاك parce que نخدم بهم بزاف. هذا تاع ال pâte arôme ماشي بزاف، ما عنديش بزاف. زهره البرتقال تاني. وشريت هذا liquide solvant، دوك تشوفوا الاستعمالات تاعه. Liquide solvant نخلطوه مع il est où le bonheur، مع la poudre d'or. En tous les cas تخلطيه مع la poudre d'or باش يعطيك هذيك الكريمة تاع الكريمة الذهبية اللي نديروها في les gâteaux ولا نمسحوا بها كاطو وتعطينا هذاك ال doré. شريت الفيجيكاو، الفيجيكاو شريت هذه بالحليب وهذه ابيض شوكولا بيضاء. Alors شريت، قلت لكم بلي انايا الشوكولا كي نشري ما نشريش chocolat noir من البلاد، نشري chocolat au lait ولا chocolat blanc، parce que ال chocolat au lait كارثة هنايا، وال chocolat blanc حدث ولا حرج، ما تستخدميهاش même pas ال gâteau. بالك ماركيتوني ندير glaçage وما نديرش ال chocolat blanc. Alors هنايا شريت هادو تاني les sous-tasses ولا حاجة تبدي بهم حامي، تحطيهم شابين من الجلد، عجبوني تاني. Je sais pas شحال le prix، شحال دايرين هنايا، 60 mille، voilà 60 mille. فيها زوج هادو، فيها زوج حبات. عجبني ال design تاعها هكاك ال dessin. Donc شريت هادو من عند grossiste. Papier cuisson اللي je le consomme beaucoup هو والالومنيوم، هذا فيه 200 متر، خطره وحده قد ما نغلف la tour Eiffel، قد ما نغلف كل شيء. Donc هادو نخدم بهم. كاين في الشوكولا، هذه وصلتني من عند خالتي فاطمه، ربي يحفظها ويطول عمرها، جارتنا اللي داك النهار ثاني وريتكم شنو وصلني من عندها. ولك خالتي فاطمه، ربي يعزك ويفرحك ببنياتك ويفرحهم هما ثاني ببنياتهم ووليداتهم ان شاء الله. هي و la vanille، j'ai perdu la vanille، كنت حاطتها هنا. جابت لي هادو، toujours تقولي تخدمي les recettes يوتيوب وكاع، toujours مسكينه دير لي cadeau هكاك des chocolats باش ندير gâteau، la vanille et même un service à café. نقول لك ربي يحفظك خالتي فاطمه، الله يعطيك حجه ان شاء الله وشد لنا في صحتك ان شاء الله يا رب. Alors شريت papier transfert ولا كيسموه هادو transfert تاع الشوكولا تاع المولد النبوي. عجبوني هادو بزاف، simples malgré يتحطوا غير وحدهم، زعما très fragile. مش عارفه انا كي خادمينهم هادو، عندكم يقعدوا في اليد هكاك. شريت هادو تاع العيد كبير ان شاء الله، الله يحيينا يا ربي، عيد اضحى. شريتهم وشريت هادو simples، عجبوني تاني كي من هاك هاد الشكل وهذا الشكل تاني carré تاع les fleurs، عجبوني بزاف هادو. زعما ما بغيتش نعاند parce que كون نعاند نخرج في الهبال وصاي وشي يفدهم. déjà هاد تحتت كاع، هذا ال blanc تحتت في الاخر في ال sachet تاعه، كنت لاويته وال bagage وكاع لقيت تدري معاك هكا ال sachet ما كانش parce que très fragile franchement. دايرينهم لا اله الا الله، زعما ما عندكش ديري. هذا مسكين ال retard، هذا نبغيه هنا في رمضان هكا تحطي التمر وكلشي، يعجبني. donc ما خليتش في خاطري جبته، ما خليتش في خاطري جبت هادو كيما هكاك deux كيما هكاك des assiettes en bois هكا cœur تاع حطه هاك. شريت الشيلات في اطار ثاني هاد الصوالح تاع الكاطو اللي قلت لكم انا، هادو اللي ن consommer منهم بزاف، هادو اللي نطلعهم بزاف معايا. شريت paquet هكاك من عند les grossistes تاع خميره كيميائية levure chimique رابحه، هادي نخدموا بها. donc خطره واحدة ما نقعدش نشري ونعاود هنايا. وشريت 100 ml تاع la vanille. Bon راهي تدخل هنا la vanille Nounours وكاع، بصح غالية malgré tout، من ما نلقاش نشري obligé نشريها. Voilà شوفوا زعما مع اللي عطاتها لي خالتي فاطمة وكاع عندي من ندير. شريت ثاني، جبت معايا زريحه المعدنوس، هنا عييت نحوس عليها، elle est introuvable. زريحه المعدنوس مليحه، انا نشرب بزاف les infusions، هي مليحة كاع للذات، تنقص السكر، تنقص كوليسترول، فيها بزاف فوائد زريحه المعدنوس. حوسوا عليها تشوفوا. انا نبغي نشرب هكا les infusions شغل، نبغي ننوع، نبغي كل خطره حاجة. Donc كاينه حاجة واحدة اخرى وقيل نسيتها لكم و مانيش عاقله. شريت même شريت les tapis de cuisine تاني في بازار ابو امير، شابين qualité شابه كيما نبغيهم. شوفوا كيما هكاك، هذا يجي ثلاثه، زوج هكاك صغار وواحد طويل، يديروا 100 mille، واه يديروا 100 mille هادو. Donc سمحوا لي، الزكا الصغار راهم يلعبوا، راهم مهبليني. Donc يديروا 100 mille. وكاين واحد اخرين اللي خشان عليهم، moi je trouve ça bizarre parce que هذا اللي متين كيما نقولوا قاصح و tapis نيشان، مش عارفه ما يبانش. هذا اللي كيما هكاك شريته ثاني حمار على حساب الكوزينه. Donc هذا 80000 ولا 90000، ولي رقيد باعه لي ب 100 mille. قال لي non، على حسب ال dessin حنا ça coûte plus cher que هذا parce que فيه ال dessin. Donc قلت له ميرسي صحيت ومعليش. المهم donc هنا ثاني كاين واحد الهدايا، هذا شريتها لي اختي، ربي يخليها لي ويطول لي في عمرها يا رب ويحفظها لوليداتها ويشافيها. شرات لي هذا الشراتل ولا كيقولوا لهم، donc تاع سبع الوان كما نقولوا sept couleurs. Voilà يديروا مع الشده، داروا كاين شده colorée هكاك وكاع، يحصل كانت شده couleur unie وكاع. Donc انا نديره مع بلايز عرب كيما نقولوا، مع لبسه عربيه. تنوريكم les modèles اللي خيطتهم، donc modèle، un seul modèle. Donc هذا درته لي اختي cadeau، ومرت خويا ربي ثاني يحفظها ويفتح عليها ويرزقها، دارت لبناتي هاد الجبناوات، قالت لهم باه ديروهم هكاك في العيد وكاع. Voilà دارت لبنياتي هكا هاد الجبناوات، تقول لك ربي يحفظك ويفرحك ان شاء الله. Voilà donc هذا à peu près الصوالح اللي جبتهم. Bien sûr انا les draps نطلعهم البلاد، نخدم les draps في البلاد تاع لاستيك هذاك تاع التحت، بالفوقاني، بالمخايد، نخدمهم في البلاد. كتان يعجبني، تما خياطة تخدم لي خدمة شابه، donc نطلع des draps هكاك تاع الصيف وكلشي. donc قالت لي نوريكم غير les robes اللي طلعتهم باش تكون عندكم فكرة زعما style ناديه. ايه الشيرات نسيتكم، طلعت من البلاد هذا مسحوق الخروب، هذا مليح بزاف، هذا اللي عندهم اعزكم الله la diarrhée واللي عندهم نقص الحديد كيسموه l'anémie، الخروب مليح. donc راهم يبيعوه مسحوق و même يخدموا به بديل الكاكاو، يخدموا به بديل الكاكاو، يخدموا به des gâteaux. donc j'ai profité طلعت انايا sachet، on sait jamais، on sait jamais. donc شيرات انا هذا غادي نقول لكم هنا فوق ال potager البلوزة. donc شريت كتان تاع قطيفة الهواء كاكو تشوفوا كيما هكاك، وخدمت هاد le modèle، voilà simple غير هكاك les manches élastiques هكاك قصار للعيد الكبير ان شاء الله ربي انا، و les broches هكاك 3 broches. donc خدمة شابه، خياطة تخدم غاية يعطيها الصحة. voilà وشوفوا خدمت خدمة متقونه ما شاء الله. زادت لي هادو هي زادتهم مع هذا، هي التفاصيل هادو هي زادتهم. انا شريت غير les broches والكتان. donc كي راكم تشوفوا وجدت هذا ان شاء الله للصيف، المناسبة كيما نقولوا هكاك. زعما بغيت نشارك معكم الشيرات، راكم خواتاتي وبغيت نشارك معكم، واللي immigrée وباغيه تهود ولا تكون عندها فكرة زعما بما تلفلهاش. وخيطت هذا ثاني كيما هاك نفس الموديل، زعما نبغي هكاك ما نجمش حاجة ثقيلة وكاع. voilà ثاني les broches من عندي وهي زادت سقمت كاع كيما هكا فهاد ال satiné هكاك. voilà donc ولا طلعت ثاني حاجة اللي نبغيها من البلاد، c'est البخور. البخور طلعتهم معايا من البلاد parce que هنا درت شوية نلقى شابين بصح يعطيك حاجة قليله غير شوية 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 هكاك، يقول لك 4 اورو 5 اورو. donc طلعت هذا البخور احلام العرب، شباب بزاف بزاف الشيرات، هذا جربوه، oui ريحته رائعة، تقولي parfum، parfum pour femme، شوية la vie belle هكاك، شوية رايح la vie belle. donc شباب هذا بزاف، 40 mille je crois، 40 mille هذا هكاك. وشريت هذا تاني بخور القدس تاني، هذا شباب بزاف الشيرات، جاي كي العجينة هنا معسل، جاي معسل ريحته شابه. ولا هذا اللي غالي زعما 80 mille، بخور سلوى، قال لي هذا تاع السعودية وكاع، je ne sais pas. المهم جربته صراحة ما عجبنيش بزاف، ما عجبنيش بزاف. اللي عجبني كاين هادو زوج بخور شابين روعه. هذه هي الشيرات، j'espère تكون الخلوطه والمرموسه عجبتكم. شفتوا ناديه شنو جابت معاها، شفتوا الفيديو السابق كيفاش فوت بعض اللقطات كما عارفين ما تلهيش، والله ما تلهي باش تقولي غادي نلها وغادي نصور وجبت التليفون، والله يا تليفوني كنت قايساته، وكي نخرج برا ما نرفدش معايا parce que علاه ما فيش la puce تاع البلاد. donc انا قلت من ما غاديش نقعد بزاف غير 20 jours، pas la peine نعاود ندير puce واحدة اخرى ونقلع على ligne تاعي en cas يعيطوا لي هنا administration ولا. donc قعدت كيما هاك عايشه موغلي، عيش براري. مدينة جديدة حرتها، مدينة جديدة هاد الخطرة حرتها. donc قلعنا الوحش، زرنا التراب، زرنا الناس اللي ماتونا، ربي يرحمهم ويوسع عليهم. صبرنا شوية كي شفنا قبورتهم وكاع، شوية بردنا شوية صبرنا، الحمد لله على كل حال، الله يرحمهم والله يصبرنا، وان شاء الله عقوبه لكل واحد ووحده متمني يزور اهله في البلاد ومازال ما سلكش اموره، الله يفتح عليكم بيبان الخير يا رب العالمين من الباب الواسع، وتروحوا نتوما تاني وديروا كيما درنا وتزوروا اهلكم وناسكم. لكم j'espère la vidéo تاع اليوم عجبتكم، like الشيرات، عاودوا نشطوا الحالة خاطش كانت راقده. لكم ربي يعطيكم الصحة وربي يخليكم، دمتم، مع السلامة.